السلام عليكم. بناء على طلب الجماهير هنتكلم النهارده عن ارتجاع المريء. هنشرح ارتجاع المريء وازاي بيتشخص وازاي بيتعالج. ارتجاع المريء ده مرض منتشر وده ظهر لما عملنا استطلاع رأي نتكلم عن ارتجاج المخ ولا ارتجاع المريء. في ناس كتير طلبت نتكلم عن ارتجاع المريء علشان هم بيعانوا من المشكلة دي، وغير ان هو مرض منتشر فأعراضه كتير ومتنوعة. يعني مش كل اللي عندهم ارتجاع مريء بيعانوا من نفس الأعراض. مرض ارتجاع المريء ده بيحصل لما عصارة المعدة ومحتوياتها ترجع جوه المريء وبتسبب أعراض أو مضاعفات. ولو اتعمل منظار ممكن بطانة المريء يبان عليها تكون متآكلة وباين عليها الارتجاع، وأحيانا منظار يبان البطانة طبيعية مع وجود أعراض. هنتكلم عن أعراض ارتجاع المريء، بس قبل ما نقولها بننبه مرة تانية إن الفيديوهات ديت مش الهدف منها إنك تشخص حالتك المرضية، لأن الأعراض اللي بنحكيها بتتشابه أمراض كتير بتظهر بنفس الأعراض، فما تقدرش تعتمد على الفيديو ده أو على قرايتك في النت إنك تشخص حالتك المرضية. لازم تروح لدكتور يشوفك ويشخص حالتك. الأعراض التقليدية لارتجاع المريء بتبقى حاجتين. أول حاجة بيكون في حرقان في الصدر بعد الأكل غالبا، والحرقان ده بيكون مشكلة لو هو حرقان بسيط حصل يومين أو أكتر في كل أسبوع، أو لو بيحصل متوسط أو شديد مرة واحدة في الأسبوع، ده بنعتبر إن هو مشكلة ومحتاج يتعالج. تاني حاجة بتحس بمحتويات المعدة، العصارة الحمضية وشوية أكل كده نص مهضوم تحس بيهم في الحلق أو في الفم. دي تاني حاجة من الأعراض التقليدية لارتجاع المريء. في أعراض تانية زي مثلا صعوبة البلع، دي بتحصل لو ارتجاع مزمن بقاله فترة طويلة، وممكن تكون مؤشر إن بدأ يحصل ضيق في المريء. الألم مع البلع ده بقى حاجة مش معتادة إن هي تتشاف مع ارتجاع المريء، ولو شفتها ده ممكن يكون مؤشر إن حصل قرحة في المريء. احيانا الاعراض تيجي مشابهه لاعراض الذبحه الصدريه، يحس الالم بدل ما هو حرقان بس يكون كانه حاجه بتعصر في صدره، ويحس بالالم ده بيسمع في ظهره، بيسمع في كتفه، بيسمع في دراعه، بيسمع في رقبته. فالالم بالمنظر ده بيحتاج الاول ان احنا نستبعد ان هو يكون عنده ذبحه صدريه لو الاعراض تشابهت مع الذبحه الصدريه. في بعض المرضى بيبقى عندهم افراز اللعاب في بقهم كتير زياده لدرجه انه يعمل رغاوي بسبب ارتجاع المريء. ساعات تحصل اعراض زي انك تحس ان في كتله كده واقفه في حلقك، او انك تحس بغثيان وانك عايز ترجع كتير. ساعات الاعراض دي تحصل مع ارتجاع المريء برضو. الحالات اللي بتيجي بالاعراض التقليديه المعتاده اللي هو حرقان في الصدر مع احساس بمحتويات عصاره المعده والاكل نص مهضوم نحسه في الحلقه وفي البق، ده بيبقى تشخيصهم واضح، مش محتاجين فحوصات، بيتشخصوا على طول. بس في ناس بتيجي بأعراض تانية متشابهة مع أمراض تانية، فبيحتاجوا الأول نستبعد الأمراض التانية دي. زي إيه؟ زي إحساس كتلة في الحلق، أو في ناس بيبقى عندهم الصوت مبحوح، صوت بيتغير، أو كحة وضيق نفس وتزييق في الصدر زي الناس اللي عندهم ربو شعبي بالظبط. في الأحوال زي كده بيحتاجوا فحوصات الأول، نستبعد التشخيصات التانية قبل ما نشخص ارتجاع المريء. في فحوصات ممكن تتعمل زي حاجة اسمها باريوم سوالو، ده المريض بيشرب حاجة فيها باريوم ويتاخد صورة بالاكس راي، دي بتساعد في التشخيص، بتساعد ان احنا نشوف لو في مشاكل تانية مضاعفات او تشخيص تاني غير ارتجاع المريء. في الحالات الشديدة والمزمنة والحالات اللي مش بتتحسن مع العلاج ممكن يحتاج يتعمل لهم منظار علشان نتأكد من التشخيص، نتأكد ان مفيش مضاعفات، او نتأكد ان مفيش تشخيص تاني غير مجرد ان هو ارتجاع في المريء. طب العلاج عبارة عن ايه؟ في 3 حاجات. اول حاجة في تعديلات في اسلوب الحياة وطريقة الاكل. تاني حاجة في العلاج بالادوية. تالت حاجة نادرا ما بيحتاج المريض ان هو يتعمل له جراحة عشان علاج ارتجاع المريء، في احوال نادرة. مش هنتكلم عن الموضوع ده. بالنسبة لتعديلات اسلوب الحياة، هم جربوا حاجات كتير جدا وفي انظمة كتير قوي الاكل عشان تعالج الموضوع ده، بس لما اتعمل عليهم دراسات عشان يشوفوا ايه اللي فعلا بيفيد، لقيوا ان اهم حاجتين بيفيدوا عشان ارتجاع المريء هم الواحد يخس ينقص وزنه، وانه يرفع راس السرير وهو نايم. علشان كده احنا بننصح بالآتي: رقم 1 نقص الوزن. لو انت وزنك زيادة او زدت مؤخرا لازم تخس، تقلل وزنك للوزن المعقول. رقم 2 بترفع راس السرير. ترفع راس السرير ده ازاي؟ هو فيه طريقتين. الطريقة الاولى والابسط واللي مش مكلفة خالص، انت بتجيب قوالب طوب او بلاط او خشب وتحطه تحت رجلين السرير اللي ناحية راسك، وتعليها ترفعها عن الارض 15 ل 20 سنتي. دي طريقة بسيطة جدا ومش مكلفة. في طريقة تانية اللي هو بيكون مراتب مخصوص بيكون عند الراس اعلى شوية، دي بيبقى صعب انك تلاقيها ومكلفة، فخلينا في الطريقة الاولى.
باقي الحاجات اللي هي في تعديلات اسلوب الحياة وطريقة التغذية ديت بتختلف من واحد للتاني، في بعض الناس بتنفع معاهم بعض الناس لأ، فانت بتجرب وتشوف ايه اللي نفع معاك وتمشي عليه. في اكلات لو لقيت انها بتزود الاعراض عندك بتبعد عنها، تجرب وتشوف ايه اللي بيزود عندك وتبعد عنه، زي الاكلات الدسمة اللي فيها دهون كتير، المشروبات اللي فيها كافيين زي القهوة والشاي والنسكافيه والحاجات اللي زي كده، زي الشوكولاتة، زي المشروبات الغازية، زي النعناع. الحاجات ديت لو لقيت حاجة منهم بتزود عندك الأعراض تبعد عنها خالص. وطبعا ما تاكلش وتمدد جسمك، وما تاكلش قبل النوم بساعتين 3، وما تملاش بطنك بالأكل علشان ده بيزود الارتجاع. كمان ما تلبسش حاجات ضيقة على بطنك، لأن الحاجات ديت هترفع الضغط جوه البطن وهتزود الارتجاع من المعدة للمريء. ممكن تجرب مضغ اللبان. مضغ اللبان بيخلي الواحد يفرز لعاب كتير، وإفراز اللعاب كتير ده ممكن يعادل حموضة عصارة المعدة اللي رجعت على المريء. كمان تبعد خالص عن التدخين والمشروبات الكحولية، لأن دول بيزودوا الارتجاع وبيخلوا الحالة تسوء أكتر. لو انت راجل بقى بتاع يوجا وكده، ممكن تمارين التنفس، في اللي هي تمارين التنفس البطني بتقوي الحجاب الحاجز وبتقلل شوية من موضوع الارتجاع. كده احنا شرحنا اللي هو التغييرات في اسلوب الحياة وطريقة الاكل. هنتكلم بقى عن العلاج الدوائي. العلاج الدوائي ده بيتاخد كده مراحل، خطوات. بتبدأ خطوة اسبوعين ل4 اسابيع، لو مفيش تحسن تطلع اللي بعدها وهكذا. لو الأعراض بسيطة أو متوسطة بنبدأ من الخطوة الأقل ونجرب ونطلع بالتدريج. لو الأعراض شديدة أوي نبدأ من الخطوة اللي فوق خالص، ولما الأمور تستقر نبدأ ننزل بالتدريج. هنقول أسامي شوية أدوية بس ما تشغلش بالك أوي، لأن لو معرفتهاش، لأن مش الغرض إن أنا أديلك روشتة علاج، لأن الأأمن ليك عشان سلامتك ان انت تروح للدكتور وهو يكتب لك الروشتة، ما ينفعش تاخدها مني في الفيديو على طول. الادويه اللي بنديها في منها ادويه مضاده للحموضه، يعني هي الدواء نفسه بيعادل حموضه عصاره المعده ويقللها. في ادويه تانية بتغطي بطانه المعده والمريء عشان تساعد في حمايتها، زي حاجه اسمها سكروليفيت. في ادويه تانية اللي هي بتقلل افراز الحمض، والادويه اللي بتقلل افراز الحمض ديت عيلتين: عيلة الرانيتيدين واخواته، وعيلة الأوميبرازول اللي هو أوميبرازول واخواته. في الحالات البسيطة والمتوسطة، أول مرحلة بنبدأ الأول بحاجة من عيلة الرانيتيدين بنص الجرعة، ممكن ندي معاها حاجة مضادة للحموضة ونمشي عليها كده أسبوعين ل4 أسابيع. لو بعد الفترة ديت مفيش تحسن، الخطوة اللي بعدها بدل ما بندي نص الجرعة بندي الجرعة كاملة لأسبوعين ل4 أسابيع. لو مفيش تحسن، الخطوة اللي بعد كده نوقف الرانيتيدين أو أخوه يعني اللي احنا بنستعمله ونوقفه هو، ونبدأ حاجة من عيلة الأوميبرازول وندي نص الجرعة أسبوعين ل4 أسابيع. بعد 4 أسابيع لو لسه مفيش تحسن ندي الجرعة كاملة. ما دام بدأنا الجرعة كاملة مش نمشي عليها شهرين على الأقل لحد ما الأعراض يتم السيطرة عليها تماما. بعد ما تسيطر على الأعراض تماما ممكن ننزل بالتدريج. لكن لو الأعراض شديدة بقى احنا بنبدأ من فوق على طول، نبدأ بالأوميبرازول أو حاجة من اخواته جرعة كاملة لمدة على الأقل شهرين، وبعد كده أما الأعراض تستقر والأمور تبقى تمام نبدأ ننزل بالتدريج ونتابع الأعراض إن هي ما بتزيدش واحنا بننزل بالتدريج. كده احنا قلنا ملخص العلاج. بس قبل ما انهي الفيديو عايز اهم حاجه اقولها، انا راجل بتاع طوارئ بندور دايما على الحاجات الخطيره، فاقول لكم على الريد فلاجز اللي هي علامات الخطوره اللي لو شفتها يبقى انت محتاج تعمل لك منظار عشان نطمن ان مفيش حاجه خطيره. الحاجات الخطيره نادره بس لازم نبقى حاطينها في دماغنا دايما عشان نقدر نكتشفها بدري ونتدخل فيها بدري. بنخاف من ايه؟ اخطر حاجه بنخاف بيها طبعا السرطان، الامراض السرطانيه. فايه علامات الخطوره؟ اول حاجه لو الحموضه دي ظاهره جديد بعد سن ال60، ده لازم يتعمل له فحص، لازم يتعمل له منظار. تاني حاجه لو في اعراض نزيف في الجهاز الهضمي، يعني بينزف الجهاز الهضمي سواء بيرجع ترجيع فيه دم او لونه بني زي القهوه، او البراز بتاعه لونه اسود، او البراز بتاعه فيه دم. لو في نزيف في الجهاز الهضمي ده لازم تعمل له فحص بالمنظار. لو انا مش شايف نزيف بس في انيميا نقص حديد ومش سبب، ملهاش سبب واضح، بنبص على الجهاز الهضمي على طول. كمان لو واحد عنده فقدان في الشهية او صعوبة في البلع او ألم مع البلع، ده يتعمل له منظار. كذلك لو واحد بيخس بدون سبب واضح، يعني هو مثلا مش ماشي على رجيم، مش بيلعب رياضة شديدة عشان يخس ونلاقيه بيخس، ده بندور ايه السبب ان هو بيخس. لو عنده اعراض
ارتجاع المريء وهو بيخس ومش واضح السبب، ده لازم يتعمل له منظار لان بنقلق عليه يكون فيه مشكله. كذلك برضه لو الشخص اللي عنده اعراض ارتجاع ده عمال بيرجع باستمرار، مش عارف يبلع، مفيش حاجه بتستنى في بطنه، ده محتاج منظار. اخر حاجه هنقولها لو في حد من اقارب الدرجه الاولى عنده سرطان في الجهاز الهضمي، لان ده فيه جانب وراثي، فلو في اعراض ارتجاع المريء ده محتاج فحص ومتابعه. العلامات اللي قلناها ديت علامات الخطوره اللي بتخلينا نقلق ان يكون لا قدر الله في سرطان او حاجه، ومحتاجين نشوفها بدري عشان نطمن عليه. بس في قبل مرحله السرطان ديت عاده بيكون في مرحله الخلايا بتاع المريء بيحصل فيها تغير بس لسه ما بقاش سرطان. عشان التغير ده يكتشف بيحتاج منظار. بندور على التغيرات ما قبل السرطان ديت في واحد الأعراض مستمرة معاه من 5 ل10 سنين أو أكتر، في واحد عمره أكتر من 50 سنة عنده الأعراض ديت، في الرجالة أكتر، في الجنس الأبيض الجماعة القوقازيين بتوع أوروبا، لو واحد عنده فتق في الحجاب الحاجز، الناس اللي وزنها زيادة قوي، الناس اللي بتحصل لها الأعراض بالليل، الناس اللي بتدخن، الناس اللي عندهم أقارب درجة أولى كان عندهم سرطان أو تغير في بطانة المريء. كده بقولنا اعراض ارتجاع المريء، وقلنا العلاج بتاعه بيتعالج ازاي، وقلنا علامات الخطوره عشان ناخد بالنا منها. اتمنى تكون استفدتوا من المعلومات اللي قلناها، وتنشروا الفيديو عشان المعلومات توصل لاكتر عدد من الناس. ويلا، السلام عليكم، رمضان كريم.